السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نبداو هذا الفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين من والاه إلى يوم الدين. كما لاحظتوا أنا عندي شحال ما درت لكم فيديوهات لأسباب صحية، نتمنى إن شاء الله تعذروني. والحاجة الثانية أنه الجوال تاعي طاح لي، وغير هذه الفترة الأخيرة لأن خدمته أنا راح نبدا نصور ليه لأنه هو الوحيد يصور. المهم إن شاء الله تكونوا بخير على خير وعقبتوا عواشركم كاملين من رمضان حتى العاشوراء بصحة جيدة يا رب العالمين، وب ب يعني بالهناء يا رب العالمين. المهم إن شاء الله نبداو فيديوهات جديدة عن قريب بإذن الله، ونخليكم تستمتعوا بهذا المنظر الجميل تاع البحر. وعلى بالي فيه أصوات، يعني أصوات تاع الأمواج وأصوات. كاين اللي يحب الأصوات هذه، كاين بالك تزعجوا، لكن يعني البحر والأمواج واني صورت هذا الفيديو مع الصباح، يعني ما شاء الله، يعني إنسان نفسيته تستراح. المهم إن شاء الله عن قريب ندير لكم فيديوهات جديدة بإذن الله. انتظروني. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.